اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. عاملين ايه؟ وحشتوني كتير من اخر فيديو. يوم جديد وفيديو جديد. فيديو النهارده بقى طلبوا مني اوردر كده كيلو بوتفور قمر قوي زي ما انتم شايفين معايا. يلا حبايبي نسمي الله ونصلي على الحبيب ونشوف التفاصيل. اول حاجه ومبدئيا معايا 800 جرام من الزبده تكون بدرجه حراره الغرفه، 250 جرام من السكر البودر، 900 جرام من الدقيق، اي نوع دقيق تستخدميه، 100 جرام من النشا، معايا 3 صفار بيضه وبيضيه كامله. تمام. نزلت بقى كده بالزبده في الطبق وعليها 250 جرام من السكر البودر. السكر البودر بتاعنا انا طحناه في البيت. هضربهم بقى بالمضرب كده الكهرباء واخليهم ناعمين معايا جدا، واخلي لغايه لما يبقى لونهم كريمي. تمام. اضربيهم كويس، شايفين لونهم مفتح معايا وبقى لونهم كريمي جدا اهو. هنزل بقى بصفار البيضة، الثلاث بيضات اللي هم الثلاث صفار، صفار يعني صفار بيضايه واضرب، وصفار بيضايه واضرب. طبعا كل بيضايه ليها باكت فانيليا. خلاص. او لو عندك فانيليا بقى هتحطي معلقه فانيليا ليهم، او فانيليا سايله هتحطي نص معلقه او معلقه صغيره برضو فانيليا سايله. تمام. انا حطيت فانيليا باودر. كل ما انزل بصفار بيضة اضرب لغايه ما توهي البيضايه خالص. وبعد كده بقى نزلت بالثلاث صفار بيضة وهنزل بالبيضايه الكامله بقى. بس كده زي الفل قوي. هضربهم كويس جدا جدا لغايه ما يتوههم خالص بالزبده والسكر. كده تمام زي الفل قوي، قوام كريمي خالص معايا. هبدا بقى كده اشيل المضرب. بس كده اللهم بارك ما شاء الله زي الفل. هنزل بقى بال 900 جرام دقيق او طحين زي ما بتسموه عندكم. انا مستخدمه دقيق الكوثر. هنزل بالمية جرام نشا اللي هي نشا الذرة. يعني انا وزنت الدقيق اخدت منه بالظبط 900 جرام وشلت 100 جرام. لو انا احتجتهم هحطهم للعجينه، ما احتجتهمش خلاص هيبقى معايا كده زي الفل. طبعا انتوا عارفين عجينه البيتو او البسكوت بتلميها بايديكي كده على طول، يعني ما بتاخدش عجن خالص. يا دوب بلم الدقيق واتوه الدقيق بس زي الفل قوي كده معايا. تحسي ان هي بتلزق في ايديكي كده، ما تقلقيش خالص. اول ما العجينه ما بترتاح بتبقى زي الفل. زي ما قلت لك لو احتجتي ال 100 جرام دي اللي احنا شايلينه ممكن تلمي بيهم العجينه، انا ما احتجتهمش. خلاص. بصوا العجينه، غسلت ايدي والعجينه ما شاء الله زي الفل. حلو قوي. هجيب بقى اقسم العجينه، هقسمها لنصين لان هعمل نص بالشوكولاته ونص هتبقى بيضه بالفانيليا يعني. بس كده. هضيف بقى معلقتين كاكاو خام، انا جايباه سايب من عند العطار، وابدا بقى المهم بايدي. لو لقيتي العجينه محتاجه معاكي حط لها معلقه لبن، مش محتاجه خلاص. بس ما شاء الله انا لميت بيها العجينه، والعجينه طريه جدا جدا في ايدي اهو. بس لميت كده الكاكاو ما شاء الله. شايفين الجمال؟ تحفه يا بنات. جربوه والله وقولوا لي ايه رايكم في الكومنتات. اهو شايفين؟ بس كده حلو قوي كده معايا. نجيب بقى الصينيه ونجيب القمع بتاعنا علشان نشكل بيه البوتفور. انا حطيت في كيس حلواني كده بالقمع بتاع البيتفور. طلع بقى الهوا منه. بس كده معايا زي الفل. شكليه بقى باي شكل انت عايزاه. تمام. انا بحب الشكل ده قوي في البيتفور. معلش سامحوني، انا بقالي كتير ما فتحتش معاكم كاميرا، بس ابني تعبان والله العظيم. انا كل يوم دايخه بيه في حته شكل. بالله عليكم ادعوا له دعوه حلوه كده من قلبكم، وادعوا ربنا يشفي كل مريض، اللهم امين. عايزه 40 دعوه كده من 40 غريب يا جماعه. الله يبارك لكم كده ويصلح حالكم يا رب، ويجعله في ميزان حسناتكم. ادعوا له بجد. لان والله العظيم طول ما هو ما بيبقى تعبان انا اللي ببقى تعبانه مش هو يعني. الحمد لله على كل حال. لما لقيته بقى كده بدأ يشم نفسه شوية قلت والله هفتح كاميرا واصور معاكم الفيديو، لان بجد طالباه مني وانا مأخراها والله. فهي طبعا عارفة الظروف اللي انا فيها فالحمد لله يعني على كل حال. شكلي بقى، واللي انت تلاقيها مش مظبوطة معاكي ممكن تشيليها وتعدليها تاني. بس كده زي الفل. شايفين النقشة بتاعته واضحة وجميلة ازاي؟ تعالوا بقى هنعمل كده شكل تاني جميل قوي قوي. شايفين؟ ممكن تعملي منه بسكوت كمان. يا خرابي على الجمال، تحفة.
حطي لايك بقى لو وصلتي في الفيديو معايا لغايه هنا. بس كده، مفيش اسهل ولا ابسط من كده، والله سهل جدا يا بنات، ما اخدش معايا حاجه خالص. لو حد محتاج اي حاجه او اي اوردر يكلمني في الكومنتات ويقول لي، وانا اسيب له رقم موبايلي وانا اعمل له اللي هو عايزه. الاقيش بقى قرص بيتفور اي حاجه انا بعمل الحمد لله يعني. بس كده زي الفل قوي. طبعا انا مسخنه الفرن على درجه حراره 180 200. بحط في الرف الاوسط. عملت بقى بعمل بشكل بقى ايه، حبيت ان انا اشكل النص اللي هو بالشوكولاته معاكم برضه علشان تشوفوه معايا. هتحطي السيجان بتاعتك في الرف الاوسط، فرنك تحت وفوق، هتقيدي تحت وفوق، فرنك تحت بس ياخد لون ذهبي من تحت، وممكن تقيدي شوايه ياخد لون من فوق. بس كده، اللهم بارك، الكيلو رمى كميه كبيره جدا. بعد بقى ما سويته، تعالوا بقى شوفوا الجمال وشوفوا اللون الذهبي بتاعه طالع تحفه. والله يا بنات طالع، بصوا ما شاء الله. الفيديو بيتكلم عن نفسه، يمكن الكاميرا ظلماه كمان. هبدأ بقى ارصهولها كده. انا حطيته في الصينيه، طبعا انا هشكل معاكم كام واحده، وهي عايزاه من غير تشكيل، هي تشكل بقى في البيت براحتها، هي عارفه الظروف اللي انا فيها. خلاص. بس شايفين طالع معايا في منتهى الجمال. ده اللي هو بالشوكولاته. طبعا انت بقى لو انت عامله ليكي في البيت، هترصيه بقى في علبه تلاجة كده، هتحطيها بغطا، ترصي بقى وتغطي العلبه اللي هي العلب البلاستيك بتاعه التلاجة دي يا بنات، هتبقى محافظالك عليه. وممكن تحطيه على الرخام. طبعا الجو حلو، ما تقلقيش خالص، حابه تحطي في التلاجة حطي وتطلعي، بس انا بحط على الرخامه. ما بعمله احطه في علبه التلاجة كده، بيبقى على الرخام. تفطري بيه الصبح بقى مع كوبايه شاي بحليب بقى بالليل، بيبقى طالع معاكي حاجه كده فوق الوصف. شايفين الجمال؟ شايفين التسويه؟ تحفة تحفة. يلا حطوا لايك حلو بقى. عايزين نشير الفيديو دوت لأكبر عدد مشاهدين يشوفوه ان شاء الله كده. ايه، ربنا يسهل، والايام اللي جايه نعمل فيديوهات حلوه كتير. ادعوا لي بس ربنا يشفي ابني ويشفي كل مريض، وافتح كاميرا كل يوم معاكم واصور. تعالوا بقى، انا هشكل معاكم كام واحده كده، لان انا مش هعمله لها كله يعني، مش هشكل كله. فانا بس عشان اوريكم بس مش اكتر. انا دي معايا مربى مشمش، ممكن تبقى معاكي مربى فواكه، البيتفور بيتلزق. مربى مشمش او مربى فواكه. وممكن بقى ايه، التشكيل ده بيبقى براحتك، بجوز الهند بقى، بسوداني مجروش، بفستق، اي مكسرات عندك ممكن تعملي بيها. خلاص. او بشوكولاته فرماسيل، اي حاجه بقى. اهو ده سوداني، بصوا عملت شويه بالسوداني وشويه بجوز الهند الموجود عندي، بس انا بوريكم. انا قلت لكم ان انا مش هشكله، هي تشكل براحتها. بس كده زي الفل قوي. بس بتلزقي كده، وبتحطي حته مربى من الجنب، وبتروحي عايصاها بقى بجوز الهند بالفوز، باي مكسرات من عندك زي ما انا بعمل كده. يا رب يكونوا بتطلعوا من فيديوهاتي مستفيدين. بالله عليكم ما تنسوا تحطوا لايك للفيديو. بالله عليكم ما تنسوا تدعوا لابني وتدعوا لكل مريض. وادعوا لطلاب الثانويه العامه، ربنا يوفقهم يا رب، ويطمن قلوبهم يا رب، وما يزعلش حد ابدا. ويا رب الفرحه دي تكون ماليه بيوتنا كلنا ان شاء الله بامر الله يا رب. نجحهم جميعا. ده كان الفيديو بتاعنا النهارده. يا رب يكونوا بيطلعوا من الفيديوهات مستفيدين. شايفين البيت فور دايب دوب دايب، والله يا بنات دايب. يلا اقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه في حفظ الرحمن، والسلام عليكم ورحمه الله. ما تنسوش تحطوا لايك. الفيديو حلو، ما تنسوش تحطوا لايك. يلا سلام عليكم.